السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميعا. إلى كل من يشتكي الفتور ويشتكي الكسل في طاعة الله جل وعلا ويشتكي ثقل العبادات، يا أخي المبارك، ارتبط بأهل الخير، ارتبط بالصالحين، ابحث عمن يعينك على طاعة الله جل وعلا. وهذه وصية مشايخنا، يقولون دوروا أهل الخير لا يدورونكم، ابحث عن أهل الخير لا يبحثون عنك. نصيحة، لأن هذه مشكلتك أنت، هذه مهمتك أنت اللي عندك مشكلة مو هم، فلازم أنت اللي تذهب إليهم مو هم اللي يجونك. يعني هم يمكن يغفلون عنك، يمكن ينشغلون بناس ثانيين دعاة إلى الله جل وعلا، لكن ما دام أنها مشكلتك أنت، عندك فتور في عبادة الله جل وعلا، ابحث عن الصالحين وارتبط معهم. حنا ما شفنا طبيب يروح للناس يطق عليها من الأبواب ويقول اللي مريض أنا أعالجه، بالعكس الأطباء المرضى هم الذين يذهبون إلى المستشفيات وإلى الأطباء. ما شفنا سمكري يروح يطق على الناس بيوتهم يقول اللي عنده سيارة يبغاني أصلحها ولا شيء. الإنسان اللي سيارته خربانة هو اللي يوديها للمستشفى للورشة. كذلك أنت عبادتك مع الله تشكي فتور، تشكي من تسلط الشيطان، تشكي من تمرد النفس الأمارة بالسوء، تشتكي البيئة السيئة، ابحث عن الصالحين وتراهم حولك قريب. ابحث عن أهل الخير، ابحث عن الدعاة إلى الله، اقترب منهم، كن قريبا معهم، يعينونك على طاعة الله جل وعلا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: والمرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. فلينظر أحدكم من يخالل، وهذا على مستوى الرجال والنساء. وقال الله جل وعلا: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. فابحث عن أهل الخير لا يبحثون عنك، دورهم لا يدورونك، وأبشر بالخير.